أرأيت لو جاء الشتاء وغافلتك الزهور وجلست صامتا تبكي فقدك مكتوم العطور، تحن لورد مقلتي في حرقة الغياب، ورحت تذكر في دمعة الشوق بركان فيضي والعذاب، تنهيدة تعلو وتعلو للسحاب. كم رجوتك ألا ترحل، أن تبقى دنيتي وفي عينيك أرفل. كم أخبرتك أن الجهات كلها تلتقي في عينيك، كم أخبرتك أن الجهات كلها تلتقي في عينيك، وأنني أطوي المسافات إليك وردة عطر لعينيك، زاهية الألوان لا تذبل. وكم وكم ثم كم وكم بكيتك دمعا، لثمت رسائلك القديمات شوقا، لكنك لم تكن في الموعد منذ بكى القرنفل. غرك صبر أشجاني، سخرت من وجعي، عبثت بحناني، طوحت كل العهود، مزقت الأماني. كنت فظا، كنت حجرا، كنت عالما غريبا تبدل في ثواني، لكنك نسيت أنني وردة الشتاء، وردة السحر والبهاء، أيقونة العطر الأبية، سيدة من كبرياء. عطري يملأ المدى ويفيض، يكاد يغرق ذكراك ويغمر كل نسائك الإماء. حين منحتك فرصة أن تكون رجل العطور تواضعت جدا، تناسيت رغما علو أنجمي، وفرشت دربك لقلبي بكل عبير الكون كي تكون وأكون. غرتك سماحة الدفء في قلبي، فحرقت بيادر الشوق في صدري. أهملت كل ابتسامة قطفتها عنوة لقمري. آه يا خيبة عنفواني، يا خيبة عنفواني، حين يستباح على مذبح وفاء نادر. لست أدري، لست أدري كيف أبكيت القرنفل الحزين، كيف أسلمت كبريائي للأنين، كيف أغواك تواضعي أيها المتجبر المسكين. لا تخف، لا تخف، فالشتاء سيقبل في مطلع الفصل الجديد. كل الزهور في بساتينك ستذبل، كل الرياحين في حقولك سترحل، كل إمائك سيغادرون قصر تجبرك بلا أرجل. وستعود، نعم ستعود، تستجدي أن يمطر الضياء عطرك المفضل، وسترجو سحائب المساء كي تهطل لدوحة القلب الكبير، لعصر الحنان المطير، وستردد عطر ابتعادي وحيدا وحيدا. هكذا قال القرنفل، هكذا قال القرنفل. أنا هند المصري. أول نفس أخذته كان سنة 1958، كان بحما. عشت بحما 4 سنين، ما بتذكر منها غير شيء مثل الخيال هيك، النواعير يمكن أتذكرها. وبعدها قرروا أهلي إنهم يطلعوا على الكويت، ورحت معاهم هنيك، درست وتزوجت وخلفت أولادي واشتغلت بالطيران والسياحة بعد حصولي على دبلوم علوم الطيران الأياتا. طبعا من خلال شغلي أنا وسفري لمعظم أنحاء العالم كنت شوف إنه سوريا وردة جورية مفتحة وريحتها فواحة كتير كتير وحلوة. صح بلاد العالم كنت شوفها وردة جورية، لكن بس ما في إلها ريحة قوية. هيدا الفرق بين سوريا وبين الدول الثانية. شو كانت حلوة هالوردات، وقد كنت مبسوطة وأنا عم بركض بالضيعة أقطف الحبقات وأقطف ورد تآخذن لستي، وستي تضمني وتبوسني وتقلي حبيبة قلبي هالطول كبرت وصارت هالطول، وتقلي إن شاء الله يا حبيبة قلبي لما بتكبري بدك تصيري دكتورة قد الدنيا. قلت لها لا يا ستي، بدي صير مهندسة تعمر لك بيت، أحلى بيت يا ستي رح يكون لإلك. آه يا هالطرقات البعيدة، يا ترى بعدك عم تتذكري خطوات هالبنت الصغيرة لما كانت تلحق الفراشات وهي تغني وترقص وصوت ضحكاتها معبي الدنيا كلها؟ لك آه يا ضيعتنا، لك شو صار فيكي يا هالضيعة، شو صار فيكي يا هالضيعة. كانت قريتي حبقا، وكانت دوحة الأفنان، نرتل في كنائسها نشيد الحب للأوطان، ونرفع 5 أطواق نراعي حرمة الآذان. واليوم يا سادة، اليوم يا سادة، نار وبركان، لوحة تثور تذيب الصخور. عند ذاك الجبل، عند ذاك الجبل حمم تتفجر، عند ذاك الجبل أغصان تتكسر، ياسمين ينزف، عيون تشهق، صرخات تقتل. من يطفئ البركان؟ من يطفئ البركان؟ طبعا أنا جيت، كنت أجي على سوريا كل فترة والتانية، هون نجي مثلا أسبوعين أو 10 أيام، أحيان شهر، على هوا الإجازات تبعيتنا. كان يبهرني كتير سوق الحميدية والبسطات والناس اللي قاعدة والابتسامة اللي على وشهم، والشخص اللي يقدم لي لقمة لآكلها، والست اللي تقلي تفضلي لعنا اشربي فنجان قهوة. هالشي ما بشوفه أنا برا، بس هون بسوريا شفته. بعدها الوالدة كبرت وصارت بالسن كبيرة، حبت إنها تجي على سوريا تتكفي بقية أيامها بسوريا، وفعلا اجت وضليتني أنا بالكويت مع أولادي وعائلتي والشغل. بعد فترة تعبت الوالدة وكان مفروض إنها تجي على، يعني اجي أنا أكون جنبها. طبعا تركت شغلي وتركت بيتي وأولادي وإجيت لسوريا لكون جنب أمي بآخر أيامها. ساقبت إنها توفت قبل الأزمة ب3 شهور. ها قد عدت من جديد ترتدين الشمس رداء، فيشرق الكون من عينيك الضاحكتين لقلبي. ها قد عدت من بعيد تهدين القمر نورا، فيغدو المساء أغاريد للدمع الجميل. أماه، أماه، عن أي الأشياء أحدث الليل؟ فحكايات القهر حين يعتريك لأجلي طويلة طويلة، وأنت، أنت نهر حنان وادع يسقي ضفافي فتولد الحياة، وينبت في صدري زيت طهرك الميمون. أماه، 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 عمديني بماء الخلود في فسحة الصبر لديك، كي أكون عصية على الأحزان لو زارتني الخطوب. انثري انثري في قحطي كل أمانيك الحزينات، وسأثمر سأثمر من أجلك أنت كل أنواع الطيوب. سأشدو لطيفك المنساب في خصلة الحلم الدافئ أعذب الأشعار. سأتلو سأتلو في دمعة السحر صلاتي كي يحميك الإله. أماه أماه، أحن لرائحة البن في قهوتك الصباحية، للكون الفسيح في ابتسامتك الشذية، رغم ألوان العذاب لتحملني ذكراك لشاطئ الفرح الكبير. أماه، كم المساء دون طيفك بارد وخطير. أماه، كم غصني في روضك رطب نضير. وأنت أيها القمر، أنت أيها القمر لتبقى لأجل أمي ساهرا باسما منيرا، فالصبح آت مع عطرها، فالصبح آت مع عطرها. وقررت وقتها أني ضب ثيابي وغراضي وارجع للكويت، بس امنا سوريا هون تعبت. معقول اترك سوريا امنا الغالية على قلبي وقلب كل السوريين وروح عيش برا؟ أكيد لا. ضليتني بالبلد. صرت شارك بمواقع التواصل الاجتماعي، انقل خبر من هون وشوف مجزرة من هون وعلق من هون، والدنيا كلياتها صارت ضدنا. كان لازم ندافع عنها، فصرت دافع عنها بكتاباتي، واكتب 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 واكتب. آخر شيء ما كنت عارفة إنه هذا شعر. في عندي صديقة قالت لي هند هذا شعر، قلت لها معقولة هذا شعر؟ قالت لي إيه. قلت لها ما بعرف إذا كان شعر. عموما رح نعرضه على صديق اللي هو الأستاذ زهير جبور باللاذقية، وهو بيقرر إذا كان هذا شعر أو غير شعر. وفعلا اطلع عليهم الأستاذ زهير وقال لي هند هذا شعر، والموهبة كانت موجودة جواتك من زمان بس أنت ما كنتي حاسة فيها. الظاهر إنه الأزمة هي اللي خلتك إنك تكتبي هذا الشيء. وفعلا قدمت أول كتاب لإلي كان اسمه روحي تناديك، كان إهداؤه لسوريا الغالية على قلبي وقلب كل السوريين. والثاني كان بعنوان زهور الوطن، أهديته لأرواح شهداء الوطن. في جبهة البرد تتوه الحروف، تتناثر في مهب الريح حين تمر بجدار حالم. تكسر في ليل التجني في أروقة العتم، تضيعك الدهاليز كحجر ضاع 1000 عام حين تسمع حشرجة طفل غلبته الحياة فأمطر دمعا. ما أقبح الربيع حين يأتي بلا زهور بلا عطور، ما أقبح الربيع لو خانته الألوان وغادرته الطيور، ما أقبح الربيع لو غدا بلا فراشات يراكضها طفل حزين. بلاد الربيع، بلاد الربيع غزتها لوثة الغدر بلا ذنب، لكنه هناك، هناك في التلال طفل ينبت كبرعم، يكبر كزهرة رقيقة، يمسك بريشة الأمل، يلون المدى بالأحمر والأبيض والأسود. في المنتصف عينان خضراوان. ياه، ما أجمل أن يتفتح الربيع بعيني طفل قام من بين الركام، رافعا سارية العز بقلبه، يهتف في الكون حبيبتي يا شآم، حبيبتي يا شآم، حبيبتي يا شآم. كنت راجعة بالطيارة من الكويت لسوريا، وكانت الدنيا رمضان، وصار وقت الإفطار ونحن بالطيارة مسافرين، كل واحد صار يقدم للي جنبه شغلة من اللي معه، اللي يعطي كباية مي، واللي يعطي حبة تمر، واللي يعطي كاسة لبن. حسيت قديش في محبة على هالطيارة. قمت وقفت وصرخت بهالطيارة، يا ريت هالمحبة اللي على الطيارة تكون موجودة على الأرض، ما نقتل بعضنا، نرجع نحب بعض مثل ما كنا نحب بعض. فقمت كتبت هالقصيدة وقلت فيها: حين تعلقت بين السماء والأرض أبحث عن وطن لم يزل صائما، أذنت نجمة وكبر القمر، حان الآن موعد الإفطار بالتوقيت المحلي لقلبي، كل الموائد دمع يا شآم، كل الموائد دمع يا شآم، حنيني لخيرك العميم لا ينتهي، بقربي مسافر ناداه الشوق بثراك أيضا، قدم لي حبة تمر ورددت له التحية كأسا من ماء، كل من عليها سبح بحمد القدير وبسمل، أجلت النظر الكل يظلله النور، صام وعلى متن المحبة أفطر، ما بال الدمع يتطافر من مقلتي، ما بال الحرقة تربك فرحتي، الشام شام الخير صائمة قائمة صابرة، أذن المؤذن يا بلدي ولم تبتل العروق، قوة غريبة دفعتني للوقوف، صرخت من وجع: اللهم اللهم لم يذهب الظمأ بعد، اللهم أمطر أمانا، أمطر هناء، أمطر بهاء فوق الخيام على هدب طفل في بلادي، أقسم عليك ألا تضيم الشام، ألا تضيم الشام، ألا تضيم الشام. طبعا بقمر التوت حاولت اني بين حقيقة اللي عم بيصير هون بسوريا والمظاهر الاجتماعية اللي عم بمر فيها الشعب السوري. صورت الأم يوم عيد الأم، كيف عم تستقبل عيد الأم والابنها الشهيد ما موجود عندها، الشهيد الموجود عند ربه كيف عم بيفكر بالوطن وكيف عم بيفكر بالنصر. طبعا هذه كلها تصورتها، المجازر، كل شيء مر هون في سوريا حاولت اني اكتبه بقمر التوت. وحاليا عم بقدم كتاب اسمه عرافة القمر. عرافة القمر عبارة عن أقمار، الشهيد قمر، وسوريا قمر، والشعب السوري قمر، وكل إنسان شريف قمر، حتى المغترب اللي عايش برا وعم بيقدم لهالوطن كمان هو قمر. شمس سوريا كلياتها وحواليها الأقمار اللي موجودة بعرافة القمر. الريح تصفر في المدى، مجنونة هذه الخطوب. ماذا يقول الحرف في لغتي والدمع ينزف دما أيها الصبح الكذوب؟ هي الغصات في نبضي والطفل اليتيم قد ضاع في عتم الدروب. يا وطني يا وطني، يا دمعة كل أم كفنت بيديها قلبها وأهدته للشمس. يا أنة الزوجة الثكلى ودعها زوجها وترك الصغار أمانة كي ينشدوا للصبح لحن النصر. آه آه، في بردى، في بردى نهاراتنا أعراس للعزة، في بلدي ساحاتنا صلوات ونعوش وآهات. حيوا شهيد التراب الطهور، حيوا شهيد التراب الطهور، قد كان يعصر من دمه للشام أجود أنواع العطور. والريح، الريح تصفر في المدى في قلب كل شريف غيور. قد باع البعض عباءة عزتهم، قد خان البعض خبز إخوتهم، لكن الشمس لا يطفئها، لا يطفئها دخان المعتدين، لا يطفئها دخان المعتدين. يا شآم، يا شآم، حطمي بالنصر ألغام الغدر، واغسلي بالدم الطهور كل الغبار. فمهما اشتد يا وطني ظلام الليل اللعين، حتما سيأتينا النهار ونعلن الفرح الكبير ونهزم للأبد طوفان بغيهم. دمشق، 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 آن أن تلبسي أغلى إسوارة، آن أن تلبسي أغلى سوار. دمشق، دمشق قلعة عز لا تعرف انهيار. دمشق، دمشق طوق الجمال، أنت عروسة التاريخ، تاج كبرياء مكللة بالغار. يا شام، يا شام، يا لحن روحي الأبية، يا عرين الأسود القوية، لا تنحني أبدا للريح، لا تنحني أبدا للريح مهما اشتد الحصار. شام، شام، يا قبلة الأحرار في وطني، يا قبلة الأحرار في وطني، يا كل الفخار يا شام.